ولا مشنة الهند عز الدين وفضل الله بورما ناصر النايم يشخر، يعني الشخر بتاعه أعلى من صوت المتحدث. بالله هل هؤلاء عندهم ضمير؟ يا أخي والله أنا كان جيت للنوم من الحالة اللي فيها السودان أنا ما بنوم، خليني أنوم في مؤتمر أغيم من أجل القضية، من أجل السودان. كيف تنوم يا أخي؟ أنت لو مشيت بيتك ونمت الموضوع فيه إنه كيف أنت في مؤتمر وقاطع تذاكر وقاطع ومشيت وعندنا وتنوم وتشخر كمان؟ يسوي فضيحة على مستوى العالم. الأعضاء دي جو من وين؟ هل هم بيمثلوا قاعدة؟ هل بيمثلوا الشعب السوداني؟ هل عندهم تفويض من الشعب السوداني؟ كل الإجابة حتكون لا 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 لا. أول حاجة أنا والله شايف إنه ذهاب أركم الناوي أو جبريل أو نائب المجلس السيادي اللي هو عقار، أنا شايفه ده خطأ كبير جدا جدا جدا، وأدى هذه المجموعة مجموعة تغزم، أداهم يعني زي ما بيقولوا إيشو، وأداهم باور، وأداهم اعتراف. يعني ما كان أصلا ناس لهم علاقة بالدولة أو الجيش إنه كان يمشوا هذا الحوار. هذا نمرة واحد. يعني ده خطأ وغلطة الشاطر ب1000. قول عديناه بلعناه. أنا عاوز أشوف الأعضاء الممثلين لهذا المؤتمر منون المشي. مشى مثلا الهندي عز الدين. الهندي عز الدين ده بيمثل منه؟ هل هي كيانات حزبية؟ هل المؤتمر ده حضروا أصحاب المشكلة الحقيقية المتسببين فيها والذين تأثروا بها والذين نزعوا والفقدوا أموالهم والفقدوا تعليمهم وفقدوا عمرهم وفقدوا الزمن وفقدوا التعليم وفقدوا التأهيل وفقدوا التخرج؟ هل دي كانوا مساهمين عشان الناس تسمع راية؟ طيب أغيم المؤتمر في القاهرة ليش؟ لأنه أصلا الناس الحضور دول أصلا موجودين في مصر. باختصار يعني ما في زوجة من أوروبا ولا في زوجة من كندا ولا في زوجة من أمريكا لهذا المؤتمر، ولا في زوجة من الجزائر ولا تونس ولا غرب السودان غرب إفريقيا، لأنه الناس دي أصلا نزحت بسبب الحرب ومشى. طبعا واحد ركب له تاكسي ب10 جنيه ولا ب15 جنيه وقال نمشي نحضر، على الأقل يأكل له وجبة، على الأقل يوفر له وجبة وجبتين. يعني دفعوا للتاكسي ده خلصوا شنو؟ أكل وشرب وكذا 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 وكذا. السلام ورحمة الله وبركاته. لهذا إنه أقيم المؤتمر في مصر، ولو أقيم هذا المؤتمر في أي دولة لفشل. المؤتمر ده ما كان يجي يعملوه في السعودية لو أصلا فعلا هدفهم إنه، لأنه ما فيها، لأنه الناس دي ما نزحت السعودية، لازم تجي بنظام وتجي رجل نظامي وتجي بتأشيرة وبسماحية إنك حسب النظام، مش فوضى نصكم مشى تهريب. المؤتمر ده حضروا ناس مشوا تهريب، يعني ما بمثلوا الشعب السوداني، تركوا الشعب السوداني يقابل الجحيم. فبالتالي إنه المؤتمر ده فاقد للشرعية، فاقد للعضوية، فاقد للتفويض، فاقد لأي حاجة. لا يمثل الحبر الذي كتب به. سؤالي بس الأعضاء من وين؟ بيمثلوا منون؟ أي زول يسمع الرسالة دي يجاوبني. الأعضاء من يدويها التفويض جاوا من وين؟ بيمثلوا قاعدة، وزنهم شنو في المجتمع السوداني؟ ده من ناحية الأعضاء. الناس دي قلنا أكرر الكلام ده تاني، أغيم في القاهرة لأنه الناس دي موجودين في القاهرة، ولو قام في أي مكان تاني كان فشل. ما حتلقى ولا شخص، ما حتلقاه. الخطأ الكبير ارتكبه الجيش أو ارتكبته الحكومة ممثلة في مجلس السيادة. ليه أصلا تعير هذا المؤتمر اهتمام؟ هذا المؤتمر ده حضروا المواطنين؟ وين هم ممثلين المواطنين؟ ممثلين الشعب وين؟ الناس اللي اكتووا نهبت أموالهم، سرقت عرباتهم، وانتهكت أعراضهم، زعزع أمنهم،
احتلت مستشفياتهم، ناس ماتوا غتلوا. وين ممثلينهم في المؤتمر ده؟ طيب الحل شنو؟ هل الآن المؤتمر ده لو اتفقوا خلاص عملوا اتفاق قالوا بسم الله الرحمن الرحيم انه كده كده كده، هل هؤلاء الناس الذين طلبوا الحماية من الموجودين في مصر، مش الموجودين في السودان البلد، طلبوا حماية، انه حماية لوفدهم، طيب انت ماشي تتكلم باسم الشعب وانت عاوز حماية من الشعب؟ فهمونا الكلمة دي. فأنا أتمنى إنه من الدولة أن تكون عندها سيادة. الوضع ده كده ما ممكن مجموعة شلة كل صعاليك كلما عملوا لهم مأدبة ولا عملوا لهم بوفيه في حتة نحن دولتنا تتخمخم وتمشي والناس تمشي تمثل. نهاية إغلاق هذا الباب إلا بعد الحرب. حق الرأي يكون واضح، الرأي ده واضح. الناس دي ما أداروا الحرب، الناس دي ما وقفوا التمويل، الناس دي ما وقفوا الاستفزازات، الناس دي ما فكوا الحصار على الجيش. الجيش بحاصر عن مواطنه انت ما طلعت إدانة لما يعمل ويفعل فيه. فأنا بتمنى إنه من الدولة إنها الآن تصحح المسار، ليس عيب الخطأ الاستمرار وتكراره، ده العيب. عادي أي واحد يخطئ. طيب الحل، طالما إنه الناس ديل حايمين في أديس وحايمين في الغائر وبعدين برا في كندا والبيبشي أوروبا وحايمين برا وشغالين ولم يدينوا الجرائم التي ترتكب في حق الشعب السوداني، أنا بقول غياب مؤتمر جامع داخل السودان يمثل كل ألوان الطيف السياسي والمجتمعي وكل الفئات. مؤتمر جامع تدعو له الدولة، خلي جنجويد ده يرسلوا رصاصة أو يفجروا أو يرسلوا له برميل بتاع مفجرات. بعد يجتمعوا في القضارة، يجتمعوا في مدني، يجتمعوا في درمان، يجتمعوا شغل في الأبيض، في سنجة، في الشمالية. مؤتمر جامع، ده الحل. والناس تكتب وثيقة ورقة يوقع عليها كل أنواع الطيف بما في ذلك استمرارية الحرب. أنا عاوز يعني مؤتمر من كل أهل السودان، من الطلاب، من الأكاديميين، من المواطنين، الإدارات الأهلية، المزارعين، الطلاب، المحامين، القانونيين، السياسيين، الأحزاب. مؤتمر جامع داخل السودان. يا جماعة نحن ما لم نحدد موقف بالإجماع نحن ما بنقدر نصل لحل، لأنه ممكن كل يا جماعة شلة متبنية لها موضوع يبيعوا في السودان عشان يكسبوا رأي عام. أنا بقول للدولة، على الدولة بقيادة المجلس السيادي العسكري، غياب مؤتمر جامع يعملوا في كسلة، يعملوا في برسودان، يعملوا في شنجي، يعملوا في عطبر، في أي مكان يجمعوا كل أهل السودان، زي المؤتمر اللي عملوه كان الإسلاميين ولا الكيزان ولا ثورة الإنقاذ. أول مؤتمر أقيم من أجل شنو؟ مؤتمر الحوار الوطني من أجل قضاء السلام، ويفتحوا الباب للناس اللي قاعدين برا ديل يجوا يفتحوا عديل كده يجي يشوفوا وزنهم. بعد ما ينتهي المؤتمر الجامع ده يشوفوا الناس دي الشعب السوداني بيتعامل معهم كيف. ما ممكن أنا أمشي يا جماعة حكومة تمشي تفتش للناس برا. معقول حكومة عندها سيادة وعندها تفويض ممثل في تفويض الجيش، معقول أقعد أنا أجري معاهم بالعاصمة تحت المدن؟ أخف أنا ولا أخفهم؟ بعدين أنا داير أشوف الناس دي ذات أصل فوضهم منو الفوض عبد الله حمدوك ده إنه يمشي يعمل مؤتمر؟ منو الفوض خالد سيدي؟ منو الفوض الجماعة دي أصلا عشان يعملوا مؤتمرات ويدعوا لها كمان الحكومة ويختاروا لها الناس اللي يجوا؟ منو الفوضهم؟ فأنا بقول شنو؟ يا الجيش، يا سيادة البلد، يا قوات الشعب المسلحة، نحن ما فوضناكم عشان نحن ندنقل راسنا، نحن ما فوضناكم عشان يحصل لنا الخنوع، نحن ما فوضناكم عشان ننزل بالطريقة دي. كلما عملت مأدبة بتاعت غدا ولا بوفيه مفتوح الحكومة متخمخمة جارية له. وكرر
نحن عاوزين حكومة يكون عندها قوة شكيمة، عندنا شخصية، عندنا سيادة، عندنا كرامة. منو فوض الناس دي عشان يمشوا يعملوا مؤتمر في أديس أبابا ينادوا لنا ناس ولا يعملوا في القاهرة؟ أصلا منو؟ ما تقول لي الدولة المصرية قدمت لهم دعوة. الدولة المصرية ما تيجي تجيب مع الشعب، ما تيجي تعملوا بالداخل. الدولة المصرية ما تيجي تعلن تقول للحكومة وللجيش نحن عاوزين حماية وتعهد إنه الناس دي يجوا يعملوا حوار في الخرطوم. ليه؟ أنا أتمنى إنه على الدولة أن تصحح مسارها، أن تصحح شخصيتها، أن تحفظ سيادتنا. ما ممكن نتعرض لإهانة. إحنا نمشي لعبد الله حمدوك نجري وراه، ولا نجري لخالد سلك، ولا نمشي نجري وددقيه حمى النفاس والتحية للكفرات ولا التحية للأساتذة. ده كلام فارغ، وده كلام ما فينا سيادة ولا فينا كرامة. نحن عندنا جنود بيموتوا. طيب قول اتفقتوا الآن، قول اتفقتوا الجيش ده ولا ممثل الحكومة دي ولا بأي طريقة، ولا حوار بخفي ولا حوار تحت الترابيزة، اتفقتوا. هل معقول يقول إنه ديل الآن نحن نرمي الذين قدموا أرواحهم، الذين مفارقين أهلهم في أحراش القتال، في ساحات القتال، شايل روحه في يده، بفارق أهله، يأكل في الكوجة، يشرب في الموية، يأكل في الدقيق، من أجلنا نحن، من أجل كرامتنا، من أجل وطننا. يعني بعدين نيجي نرميه كده نعتبره زي كلب الصيد، قوات شعبنا المسلحة نبعدها، ويجي بكرة عبد الله حمدوك وخالد سلك عشان بعد ما جو من التكييف والرفاهية وركوب الطيارات من عاصمة إلى عاصمة عشان يجي يقودوا الجيش ده. ما رأي واضح الناس ده. فأنا أتمنى من سيادة البلد أن تكون عندنا سيادة، وإلا تقدموا استغاراتكم كلكم مجد سيادة وخلونا لنارنا، خلونا لنارنا. أي دول يحمي رقبته، لكن ما ممكن إحنا بالطريقة دي نقعد نحن ننهال وننزل على أعلى مستوى. مؤتمر جامع لا يستثني أحد، يحدد وجهة نظر أهل السودان.